أتيتك يا خالقي باكيا وتمنع الأسى كل حين يسير فقد قلت في الآي لا تقنطوا وإن تعف عني فذا يوم عيد. الله الله أغثنا يا رسول الله، يا عديم الجاه عليك صلوات الله. عبد بالباب يرتجي لثم الأعتاب، جد بالجواب مرحبا قد قبلنا. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.